السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم زينة إيمو. بفضل الدعم ديالكم والاشتراك كنجيب لكم ديما الجديد. انا كنتواجدوا في بورمانه، نوريكم واحد البرطمه deuxième étage، 141 متر، ال finition ديال العظمه، التضخيم الاعلى. كيقول لك Chantecosse، هذه غير بورمانه، نفس ال finition احسن. الثمن 8700 درهم، قابله شي شوية التفاوض. نبداو بالكوزينه. ما شاء الله، الكوزينة يسبق فيها العود. هاد العيالات اللي كيبغيو، تبارك الله، الكوزينة كبيره، انا جبت لكم واحد الكوزينة ما شاء الله. بالنسبة للقطعه شوكه، trois chambres، salon، séjour، ثلاثة ديال الحمام. هانتوما الكوزينة كي كتشوفوها الاخوان، équipée، كبيبره. هذا حمام ديال الضياف، واحد ال vasque هنايا. هانتوما كتشوف finition، تبارك الله، الرخام. الصالون ما شاء الله، centralisé، الطاقة الشمسيه، كلشي مصوب في السطح. الصالون كاين ثلاثة ديال البيوت، بيت les parents، الحمام، ال balcon، jacuzzi، الخشب من النوع الممتاز. لا ما عندي ما نقول، finition ما شاء الله غزاله. هذا الحمام الاخوان، حمام تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كي كتشوفوا، ما عندي ما نقول، هادشي غزال. هذا البيت les parents، عنده البالكون متسع تبارك الله. كاين البيت الثاني، البيت الثالث. هذا الحمام الاخر تا هو، هانتوما نفس الصاله. كاين البيت الثاني، الشرجم ديالو والبلاكار ديالو. كاين البيت الثالث. دار ما شاء الله غزاله، ال finition روعه. نعطيكم المعطيات: 141، الطابق الثاني، بالصعاد والكراج. الثمن 8700 درهم، قابله شويش التفاوض. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش الاشتراك والتعليق زوينه. السلام عليكم ورحمة الله.